يا سلام، لايكو لايكو لايك. حمصية ولا حمويه؟ ملفوفه او مشلله؟ انا اعملها مشلله. شو هي؟ حلاوة الجبن، من الوصفات الرمضانية المميزة الشهية، طريقه سهلة وسريعة، جربوا. كبايه مي، نص كبايه سكر، بنحطهم على نار هادية لحتى يذوب السكر. كبايه او 200 جرام من السميد الناعم، وبنحركهم كثير منيح. جبنه عكاوي تشيكه محلايه 500 جرام، وهيدي رشه صغيرة من الفانيل، ونقطة صغيرة من الماء الورد، وقدهم بالضبط ماء الزهر. وهلا بنخلطهم مع بعض، وهيدي عجينة الحلاوة بجبن. يا سلام، لايكو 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 لايكو. بنجيب ورقة خشخاش وبندهنها بالقطر، وهيدي العجينة اللي حضرناها مثل ما عم بتشوفوا مديتها بورق الخشخاش. وهلا بنكشف العجينة. أنا محضر القشطة، بقطع العجينة. وهلا عم نحط القطرات، وهاي رشة فستق حلبي، وهيدا زهر الليمون للزينة.